سي عبد الكبير. نعم سيدي، الله يحفظك. يعني هاد الليلة غادي نشوفوك في la scène ديال la place ان شاء الله. شنو وجد الجمهور؟ ايوا موجدين لهم الصحة والسلامة والعافية، وغادي نقول لهم طريحات ديال ولاد الغابة ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نشطوا مع الجمهور ما يكون الا الخير. يعني كما كنعرفوا ان عبد المرشان كتكون ال passage ديالو unique، كل عام كيجيب لهم الجديد. ايوا لا بد. دابا عندي واحد الجديد ديالو غادي يطلقوا ليه في الكلي هو الاول، غادي يسمع الجمهور، غادي نعاود نطلع ان شاء الله ندوز. على ذكر الجديد ديالك، انك سجلتيه في مراكش، كيفاش وجدتيه؟ كيفاش جات ديك الفكره؟ ايوا كاين مع واحد الشاب اللي هو سمح، محمد سمح، معايا الحبيب ديال الالمان. ايوا فكروا باش يديروا معايا هذيك الحريبه، وكان جاب الله التيسير لينا سجلنا هذاك الشيء، داز بخير وعلى خير، وغادي نسمعها للجمهور الكريم. راه مليحة في اليوتيوب في واحد شويه، وغادي نسمعها اليوم ان شاء الله للجمهور الكريم، عاد نبداو في تاكناويت. الاغنية شفنا درت واحد ال succès، يلاه هادي واحد السيمانة تقريبا باش تلاحت ودرت واحد ال succès. ايوا التسخير من الله، هذاك الشيء التسخير من الله تعالى. ما كتقولش باللي سميت مرشاني هي اللي نجحت؟ لا، هذاك الشيء الله تعالى اللي تينجح، وكاين اللمسة وكاين شي بركة ديال الله، يعني الميدان يطلع اللي كرم الله تيتكرم، الا ما بالك الله شي واحد الحاجة راه واخا ما كاعش غادي دير، ما غادي يمكن لك دير حتى شي حاجة، ولا سخر لك الله راه تقول بسم الله وتقضي الغرض. واخا، شنو كيشكل لك هذا المهرجان ديال كناوه؟ كيفاش؟ le passage ديالك زعما اللي غادي دوز، كيفاش تطلع في بزاف les scènes. بالنسبة لك هذا المهرجان واش عنده واحد الطابع خاص لانه 100% كناوه في واحد المدينة اللي كتحتضن هذه التظاهرة كلها؟ نعم، ايوا اش بغيت نقول لك، التظاهرات ديال هاد الارض بوحدها تسليم الله، تيكون معها موازين، كانوا في مراكش كانوا كذا، ولكن الطابع ديال المهرجان هو صويره. هنا تخلق المهرجان في هذه الارض السعيدة اللي هو ديال عبد السلام اللي كان والدراري اللي كانوا معاه، وتسخر الله تعالى ومشى هذا الشيء دابا. ودابا تبقنا وادارات ولا تبارك الله عالمية ان ريسكو وكذا، هذا الشيء اللي عطى الله. واخا، تقول للجمهور اللي غادي يجي يشوفك؟ ايوا الجمهور، وتحياتي للجمهور الكريم داخل الوطن وخارج الوطن، وان شاء الله الرحمن الرحيم نطلبوا الله نجيو في حسن الظن ديال الجمهور ونشطوا معاهم وينشطوا معنا، ونطلبوا الله السلامة والعافية. واحد السؤال بسيط، تكناويت واش اصلها صويره ولا مراكش؟ تكناويت مراكش اخويا. القصبة. مراكش، سميت مراكش مجموع، كاين القصبة، باب ايلان، بوسكري، باب حمر، كاع هادو كانوا تاكناويت. نقطة تاكناويت هي مراكش. ايوا راه تطورات القضية تبارك الله، هذا الشيء اللي عطى لكن الله. احسن الليلات اللي كيكونوا كما عرفنا حنا كيكونوا ديال الصويره، لا؟ كيفاش؟ احسن، كيقول لك احسن الليلات اللي كيكونوا ديال الصويره وهي غير حيت الصويره تعرفات بكناوي. هي كل بلاد وزيها، تكناويت راه عالمية، الرباط ما مشيتي تلقى كناوه، ولكن كل الحال ديالو. حنا طريقنا مراكش وحدها، كذا طريقها وحدها، صويره طريقها وحدها، هي تكناويت وحدها، ولكن هي الطرق اللي مفروقين، لا كلها كيغني بغناه.